السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة الثالثة من الفيجوال بيزك أبليكيشن. هذه الحلقة في غاية الأهمية لأننا سنتعرف فيها بإذن الله على منهجية عمل الفيجوال بيزك. هذه المنهجية في غاية الأهمية لأنه سينبني عليها كيفية كتابة الأكواد، ثم إن شاء الله سنقوم باتباع هذه المنهجية في كتابة كود بسيط. فهيا بنا. لكي يتم تبسيط وفهم كيفية عمل الفيجوال بيزك مع محتويات برامج الأوفيس بشكل سهل، سنتخيل سويا أن عندنا لعبة إلكترونية. هذه اللعبة على شكل إنسان، واللعبة اسمها سامي مثلا. كيف يتعامل معها الفيجوال بيزك ويتحكم بها؟ يتعامل معها الفيجوال بيزك في 3 مناحي مختلفة. أول شيء، يعتبر هذه اللعبة اوبجكت، كيان، عنصر، وكل الاشياء داخل مجموعه الاوفيس عباره عن اوبجكتس، ولها شكل هرمي، يعني اوبجكت كبير يحتوي اوبجكتس اصغر منه، تحتوي اوبجكت اصغر منها. يتعامل مع الاوبجكت ده في 3 مناحي. المنحى الاول خصائص الاوبجكت. فلو افترضنا ان اللعبه على شكل انسان، فما هي خصائص الانسان؟ الطول، العرض. إذا أراد الفيجوال بيزك إنه يغير خاصية الأوبجكت، فبيقوم بعمل الآتي: يتم كتابة اسم الأوبجكت ثم نقطة ثم الخاصية التي يريد أن يغيرها، ثم يساوي ثم القيمة. لابد يكون في يساوي عندما تتعامل مع الخصائص. على سبيل المثال، كما سبق في حلقة سابقة تحدثنا عن شكل الكود، إن احنا بنكتب sub ثم فراغ ثم اسم الكود المطلوب، وفي النهاية end sub، وما يكتب ما بين السب والاند sub سيتم تنفيذه. فمثلا على سبيل المثال في الشكل الذي أمامنا الآن، يقوم الفيجوال بيزك بتغيير طول سامي، طول اللعبة أو الإلكترونية التي اسمها سامي، إلى 135. فكتب اسمه ثم نقطة ثم الخاصية. في المثال الثاني color.i.سامي، هنا في اوبجكت بداخل اوبجكت، يعني العين اوبجكت من اللعبة، فيكتب الاوبجكت الأكبر سامي ثم نقطة ثم العين ثم نقطة ثم الخاصية التي تريد تغييرها اللي هي لون العين، ثم يساوي وبلاك، بمعنى آخر يقول له غير لون العين إلى اللون الأسود، لون العين اللي موجودة في الأوبجكت اللي اسمه سامي. هذه هي الكيفية، وإن شاء الله سنأخذها بتفصيل. المنحى الآخر في التعامل هو الأسلوب أو الطريقة. فالإنسان ليه أساليب وليه طرق. مثلا فالإنسان يمشي، الإنسان يأكل، الإنسان يتكلم. إذا أحب الفيجوال بيزك أن يجعل اللعبة تتكلم أو تمشي أو تضحك بنفس الطريقة، سيقوم بكتابة اسم الأوبجكت ثم نقطة ثم الميثود أو الأسلوب المراد تنفيذه. هنا لا يوجد يساوي ولا يوجد قيمة، يعني بمجرد ما نكتب سامي دوت أو نقطة إيت سيقوم سامي بالأكل. في بعض الحالات يتم كتابة الميثود في الأول، الأسلوب في الأول، ثم فراغ ثم اسم الأوبجكت. يبقى دي الطرق اللي احنا بنستخدمها أو الفيجوال بيزك بيستخدمها في تغيير أو أسلوب أو تنفيذ أسلوب من أساليب أي عنصر من عناصر عنده. المنحى الثالث هو الحدث، والحدث مفهومه ان يقع حدث على الاوبجكت ده. يعني مثلا اللعبه دي انا دفعتها، اللعبه ديت انا ضغطت عليها، اللعبه ديت انا رفعت رجلها. فهنا بتاخذ شكل الكود، بياخذ شكل. احنا قبل ذلك تحدثنا عن سب واسم الكود ثم اند سب. هنا بيكون برايفت اي خاص، برايفت ثم فراغ ثم سب ثم فراغ ثم اسم الاوبجكت وبعد اسم الاوبجكت شرطة سفلية ثم الحدث اللي هيتم عليها. في المثال اللي امامنا الان برايفت سب، يعني ده سب روتين واند سب، لكن هذا السب روتين خاص برايفت، خاص بايه؟ خاص بالاوبجكت ده اللي اسمه سامي.
إذا وقع عليه حدث البوش، يعني إذا حدث إن أحد الأشخاص دفعه يتم تنفيذ أي أمر مكتوب ما بين السطرين دول. يبقى ديت المنهجية أو كيفية التعامل مع الأشياء داخل الفيجوال بيزك. إن شاء الله سيتم توضيحها بشكل أفضل لما نبدأ في كتابة الكود بعد قليل. سوف أقوم بتنفيذ المفاهيم السابقة على شكل كود فعلي في الملف الذي أنشأناه في الحلقة السابقة. كنا أنشأنا ملف وأنشأنا امبلوي موديول ثم سب روتين سب وتركنا فراغ وسميناه ASH، وذكرنا أن أي شيء يكتب من الأوامر ما بين سب وإند سب يتم تنفيذه. أول مثال، سأقوم بتغيير خاصية عنصر. العنصر الذي أريد تغيير خاصيته هو الخلية C3 الموجود في شيت 1. أريد تغيير قيمة C3 قيمة مثلا 357. كيف يتم ذلك؟ سوف أقوم بكتابة الكود كالآتي: العنصر الكبير أو الأوبجكت الكبير شيت 1، ثم الضغط على النقطة في لوحة المفاتيح. عند الضغط على النقطة سنجد أنه فتح لي قائمة. في هذه القائمة أي شيء باللون الأخضر هو ميثود، هو أسلوب. أي شيء باللون الأخضر هو ميثود. أما اليد الصغيرة مع الورقة فهي خاصية وقد تكون أوبجكت داخلي من الأوبجكت الكبير. C3 الخلية C3 أنادي عليها بكلمة رينج، أفتح قوس ما بين علامات تنصيص C3، إغلاق علامات التنصيص ثم القوس. معنى هذا الكلام حتى الآن أن الخلية C3 الموجودة في الأوبجكت الأكبر منها شيت 1. ماذا أريد؟ نقطة. أريد خاصية القيمة V value قيمة الخلية C3 الموجودة في شيت 1. ماذا تريد؟ أريدها أن تساوي 357. كتبت الكود بهذا الشكل. هنا غيرت خاصية عنصر دي 5. أريد أن أغير اللون الداخلي باللون الأحمر. شيت 1 رينج دي 5 نقطة. الشكل الداخلي interior نقطة. ماذا تريد أن تغير في الجزء الداخلي؟ الكلر يساوي، أريد أن يكون باللون الأحمر RGB red. سأقوم بتنفيذ هذين السطرين. كيف يتم تنفيذهم؟ بالوقوف داخل السب روتين في أي مكان ما بين السب والإند سب، ثم الضغط على هذا الزر الأخضر أو من أمر رن، ثم الضغط على الزر الأخضر أو من لوحة المفاتيح F5. بالفعل وضع في C3 قيمة 357 وغير اللون الداخلي لدي 5 باللون الأحمر. بكده غيرت خاصية probability لعنصر داخل عنصر. سأضرب مثال آخر، سب روتين آخر سب ASH1 انتر. فتحنا سب روتين جديد. ما أريده الآن أن أقوم بعمل مثال على الأسلوب C8. أريد أن أختار C8، فهناك أسلوب اختيار أو الوقوف على أو الإمساك ب. الأسلوب اسمه select. فهنا سوف أكتب شيت 1 دوت رينج، أفتح قوس علامات تنصيص C8، إغلاق القوس ثم نقطة، وسأختار select SELECT باللون الأخضر. في هذه الحالة لن أكتب يساوي قيمة، لا يوجد يساوي. لتنفيذ هذا الأمر سوف أقف هنا وF5 في لوحة المفاتيح أو
الرن أجد أنها بالفعل وقفنا على الخلية. سوف أقف بعيدا وأكرر مرة أخرى F5 في لوحة المفاتيح، نجد أن المؤشر ذهب ووقف في الخلية. إذا نفذت أسلوب الاختيار الإمساك به. يبقى هذا مثال على البروبابيلتي وهذا مثال على الأسلوب. سوف أقوم الآن بعمل مثال على الحدث. الحدث الذي أريده عند اختيار شيت 2 يضع كلمة أشرف في الدي 7. يضع كلمة أشرف في الدي 7 عند اختيار شيت 2. في هذه الحالة ماذا سأفعل؟ أصغر هذا، سأقف على شيت 2 ودبل كليك على شيت 2. سأختار من هنا ورك شيت وأختار من هنا حدث الأكتيفيت. الأحداث توجد في هذه الليستة. لنرى شكل الكود الذي تم إنشاؤه. برايفت سب، هذا كود خاص بماذا؟ بالورك شيت. ورك شيت اللي هي أوراق العمل، هذه تسمى أوراق عمل، ولكننا في شيت 2 فمعنى ذلك أوراق العمل وخاصة شيت 2. شرطة سفلية اكتيفيت هو الحدث الذي معناه إذا تم اختيار شيت 2 معناها إنك عملت اكتيفيشن. يعني بمجرد ما نضغط على شيت 2 ونختاره سيتم تنفيذ ما يحدث هنا. لنرى الآن شيت 2 ضغطت عليه لا شيء، مضبوط. سوف أعود مرة أخرى إلى شيت 1 وأكتب هنا كود. احنا كنا نريد أنه في دي 7 يضع كلمة أشرف. إذا سأقول هنا شيت 2 دوت رينج دي 7 دوت فاليو. خاصية الفاليو غيرها بكلمة أشرف، يعني ضع فيها هذه الكلمة. هذا الأمر لن يحدث إلا إذا أنا ضغطت على شيت 2. لنرى، سوف أضغط على شيت 2، سأوقع هذا الحدث اكتيفيشن إن أنا اخترت شيت 2. بالضغط عليه نجد تلقائيا وضع كلمة أشرف داخل الدي. ليه؟ نفذ هذا الأمر أو غير الفاليو القيمة للدي 7 الموجودة في شيت 2 لتكون بأشرف. سوف أقوم بعمل شيء آخر. عند الضغط على شيت 2 يضع كلمة أشرف، ثم أيضا يغير في شيت 1 الشيت الحالي في رينج ممكن أختار C7 interior أيضا color يساوي RGB green. الآن شيت 1 لا يوجد فيه أي تغيير. سوف أضغط على شيت 2 وجدت أنه وضع أشرف هنا، وإذا عدت إلى شيت 1 لأرى ماذا حدث أجد أن الخلية أصبحت لونها أخضر C7. هذا مثال سريع وبسيط على كيفية كتابة الكود باتباع مفهوم ونظرية التعامل في الفيجوال بيزك ابليكيشن. سوف أقوم إن شاء الله بشرح الأوامر بشكل تفصيلي أكثر من هذا. في الحلقة القادمة بإذن الله سوف نتحدث عن كيفية تنفيذ هذه الأوامر من داخل الإكسل ب5 طرق، ولن نتعامل مع شاشة التحرير التي تستخدم في كتابة الكود. نراكم على خير إن شاء الله في الحلقة القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.